عزيزي المشاهد، لعلك تسأل أين بوصلة زيزو الآن؟ راحت فين وجت منين والقصة ماشية ازاي؟ النهارده 5 ابريل 2025. الكلام اللي بقوله ابن النهارده مش ابن بكره ولا بعده. وافضل اقول لك وانت عارف والكلمه تطلع مني سيف. لما اجي اقول لك 95% بن شرقي اقول لك 95%. لما اجي اقول لك 99% 99.9 والكل يفتح بقه ويقفله وانا اقول لك لا ما ترجعش ورايا، يبقى خليك معايا. مش هغشك، لان المعلومه اللي هقولها لحضرتك كمان ثواني وكمان دقايق هي معلومه من الاخر مخرجين منها الاراء، ما فيهاش اراء، هي معلومه عشان تعرف زيزو هل هو على شاحن الاهلي ام على شاحن الزمالك وما هو الموقف. خليني اقربك من الصوره اكتر ونبتدي من المكان اللي زيزو فيه. زيزو يرتدي اي قميص الان؟ قميص الزمالك. اذا الاولى الحديث عن موقف زيزو في الزمالك. القصه كالتالي: زيزو كان سيناريوهاته ماشيه مع الزمالك في مفاوضات وجلسات ومفاوضات وجلسات، ثم حصل في الامور امور واصبحت هذه الجلسات تسرب الى وسائل الاعلام والى السوشيال ميديا وبعض اللجان. وهذا الكلام هو ليس من عندياتي وانما هو على لسان كابتن مصطفى زيزو اللي تناقشنا معاه في اكتر من مره. وبالتالي كان هذا الكلام وبعض الهتافات المسيئه اللي حصلت لزيزو واسره زيزو والكلام ده كله اثارت في النفس الكثير من الضيق. متضايقين، والد زيزو تحديدا متضايق من فكره انه ليه ده بيتعمل ومش ده شكل من الاشكال اللي من المفروض تتعمل مع زيزو. اكتر حاجه مضايقاه والد زيزو، انا هنا بقول اهو عشان ابقى دقيق، انه تفاصيل التفاوض. يقول لك احنا جماعه صعايده، يا جماعه صعايده يا عم، ما يحبش حد يعرف عننا حاجه، ما يحبش حد يعرف احنا بناكل ايه وبنشرب ايه وبنعمل ايه وبنسوي ايه. تفاصيل التفاوضات كلها كانت بتطلع على المفاوضات، بتطلع على وسائل الاعلام وبتطلع على السوشيال ميديا. ولذلك احنا ما عندنا اسره وعندنا عيله وعندنا ناس، وما ينفعش ابقى داخل انا السوبر ماركت يحسبوا لي ابني بيلعب بالساعه بكام، ما ينفعش انا ابقى في الحته الفلانيه يبقى كذا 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 كذا. هو الراجل زعلان جدا وغاضب من طريقه التفاوض اللي حصلت خلال الفتره الماضيه. اقدر اقول لك انه يعني هذا الغضب مأثر الى حد كبير على مساله انه يتفاوض مع حد جديد. لحد اللحظه اللي انا بكلمك فيها دي مأثر. الراجل متضايق انه ليه يا جماعه انتوا معانا كده، على شويه تويتات، على شويه كلام من اللي اتكتبوا من بعض الاشخاص البارزين القريبين من مجلس الاداره، زي مثلا اللي كان كتبه الاستاذ ممدوح عباس. كل ده محطوط في الحصاله بتاعت ليه كده، ليه بتعملوا كده وانا ابني ما قصرش معاكم في اي حاجه والراجل موجود في الملعب. هذا الامر معطل اللحظه اللي انا بكلمك فيها في مساله التفاوض مع نادي الزمالك. الكلام اللي انا بقوله لك ده كلام ابن النهارده، والكلام اللي اتقال ان هناك جلسات، في جلسه تم تحديد ميعادها النهارده، بقول لك انه الراجل قال لك انا ما اتفقتش على مواعيد جلسات. لحد اللحظه دي انا ما اتفقتش على مواعيد جلسات، عشان الناس اللي بتقول في جلسات وفي مش عارف ايه وفي قعدات وفي بتاع وفي كذا وفي كذا. قال لك انا ما اتفقتش على مواعيد جلسات. قال لك هناك مساعي من بعض المفاوضين والناس والاسماء المحترمه، والراجل ذكر اسمين، استاذ عمرو الجنايني والكابتن حازم امام. قال لك انا الناس بتكلمني والناس وكذا وكذا وكذا، بس هذه مساعي لم تتحقق الى اللحظه اللي انا بتكلم فيها. اذا المفاوضات مع نادي الزمالك هي في الحته دي، هي في الحته دي. هل ده تقدر انت تاخده كزملكاوي تقول لك ان المفاوضات يعني كده خلاص زيزو بره الزمالك؟ اقدر انا اقول لك لا. ليه؟ انا اتعودت في الامور التفاوضيه ديت واعلم تمام العلم، وهنا بقول معلومه برضو، انه دائما وابدا المفاوضات تتغير بتغير الوقت والظروف واللاعبين الجدد. والد زيزو وزيزو بحيث انه هو ده اللي هيخلص وجه، يعني ما اتحرقش بمعنى اصح. يحصل مفاوضات، يحصل كلام، يلا بينا نتفق، اتفقنا فخلصنا. فانا متعود في الامور التفاوضيه الحاجات حتى التفاصيل الصغيره احطها قدامك لانها بتكبر في لحظه. في لحظه ممكن تلاقي الامور تحولت وبقت ايه، يلا ده خلصوا. لكن لحد اللحظه اللي بكلمك فيها دي زيزو لم يجدد في نادي الزمالك ولم يحدث مفاوضات جديده، والامور معطله بسبب ما حدث خلال الفترات الماضيه، وهو ما سبب ضيق لدى اللاعب واسره اللاعب بالمناسبه.
دي واحده. الثانيه ناس بتقول لك انا لسه جوه الزمالك، لسه جوه الزمالك. الثانيه بتقول لك انه اللاعب والده بيشتغل فيه مشروع وبياخد عموله وكذا وكذا وكذا. طيب برضو والرد مش من عندي، انا بقول لك معلومه. هو الراجل وكيله بالمناسبه. ايه المشكله؟ وكيله عنده صله قرابه، ابوه زيه زي ابو نيمار، زيه زي والده امبابي. فهو بالضروره له الاحقيه في التفاوض. ياخد عموله ما ياخدش، ما هو الوكيل بياخد. طب هو نفسه اذا كان هو وكيل، ما الذي يمنع ان هو ما والده امبابي اخذت عموله، ولا انا بتكلم غلط؟ ووالد نيمار اخذ عموله. حتى كمان الدفع بهذه الامور بيثير غضبهم جدا جدا. يا جماعه طب انتم بتشتمونا يعني عشان خاطر، طب يا جماعه احنا لو احنا بنتكلم في القصه دي فالناس بتاخد عموله، ايه المشكله؟ طب شيلوني انا من المعادله وحطوا واحد تاني مكاني، وحطوا وكيل تاني، ايه المشكله؟ فانا بقول لك كل حاجه بتحصل في العمليه التفاوضيه. الى هذه اللحظه هو لم يجدد في الزمالك. انا بقول لك النهارده تاني، بكرر هو تاني، النهارده 5 ابريل. الى هذه اللحظه هو لم يجدد في الزمالك. الى هذه اللحظه هو لم يتفق على جلسه معينه بيوم معين. جاز بكره يبقى كلامي تاني مختلف، لان النهارده في تليفون ما اتعملش، بكره ممكن يبقى في تليفون تاني يتعمل. معايا انتوا كده، انا معايشكم في الجيم. تقدر تقول انه هو قاطع شحن من الزمالك في اللحظه اللي انا بكلمك فيها. يا جايز حط على الشاحن، جايز جدا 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 جايز، بس هو قاطع شحن في اللحظه اللي انا بكلمك فيها، لانه ما فيش مفاوضات باللغه بتاعتنا بقى، قاطع شحن. ده المشهد بالنسبه لقصه زيزو في الزمالك. ماشي ماشي. بالمناسبه انا ذكرت لك كل ما يتعلق بوالد زيزو. اجزم لك بشكل او باخر انه الامور من خلال مصادر كتير اتكلمنا معاها، ومن خلال كذا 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 كذا، هي الان لم تعد لها علاقه فقط بالامور الماديه، وانما لها علاقه بكيفيه التعامل. لذلك هتلاحظ انه اللهجه حتى كمان، لان ده وصل لمسؤولين نادي الزمالك، اللهجه حتى كمان اتغيرت من مسؤولي نادي الزمالك في مساله الحديث عن مفاوضات زيزو. وبدا التنبيه بشكل او باخر على كل وسائل الاعلام الرسميه وغير الرسميه الزملكاويه، انه يا جماعه بلاش التون ده في استخدامه مع زيزو، لان هو مزعل زيزو، ومزعل اسره زيزو، ومزعل والد زيزو واسره زيزو بالكامل. فبلاش التون ده. فبدات النغمه والاسلوب ده يقل. دي حاجه كويسه، كويسه جدا في مفاوضات نادي الزمالك مع اللاعب، كويسه جدا. واعتقد اذا استمرت بهذا الشكل قد يكون لها عامل مؤثر جدا جدا في مساله انه الامور تتفتح. ما هياش بعيده وما هياش قريبه. ده الزمالك. الاهلي، هل تقدر تقول انه ما فيش اهلي؟ اقول لك لا، بنسبه مليار في المية. الاهلي لاعبا اساسيا الان في صفقه زيزو. الاهلي موجود وبقوه في صفقه زيزو. الاهلي تحدث ويتحدث بشكل او باخر، بطريقه او باخرى، بتواصل او باخر مع اللاعب ووالد اللاعب، وهناك سعي كبير جدا جدا من الاهلي في الحصول على خدمات اللاعب. تقدر تقول لي كام في المية؟ اقدر اقول لك بلغه الشواحن بتاعتنا 50%، لان ال 50% التانية ديت انا حاططها اعتبارات لها علاقه بالزمالك وقدره الزمالك على انه يخش لاعب اساسي في وقت من الاوقات، او لاعب جديد يبتدي يتحرك معاه. اللي اقدر اقوله لك ان اللاعب لم يوقع للاهلي الى هذه اللحظه، وكل ما تسمعه في هذا السياق غير صحيح. زيزو ما وقعش للاهلي. اقول تاني، زيزو لم يوقع للاهلي. فتقدر تفهم انت حضرتك من هذا المشهد انه الاهلي موجود بقوه